بسم الله ما شاء الله تبارك الله، الله يحط البركة إن شاء الله. هذا إن شاء الله البرسيم، والآن إن شاء الله تتم الزراعة. حاطين معه شوي داب. ما شاء الله تبارك الله، الآن تم الانتهاء من نثر البذور. الله يحط البركة إن شاء الله. ما شاء الله تبارك الله، ارفع دربك مني. ما شاء الله تبارك الله، هذا البرسيم الآن بعمر 6 أيام. ما شاء الله مساحة كاملة، ما شاء الله تبارك الله. هذا نظام سقي الماء من فوق، بخاخات. الله يحط البركة إن شاء الله. هذا شيء بسيط مصغر، يعني اللي يبغى يستفيد ويعرف طريقة الزراعة وغيرها.